On va commencer par la matière AD parce que d'abord la سبعة درنا 7 قسمين دونك سنينا شويه سناو واش نتاخذ حنا غنبداو on va commencer دونك هذه الماده هذه هي ار دي ام العروض ديالها الا ما قريناش ار دي ام ما يمكنش لينا نبنيو واحد ستركتور ستابل داكوغ دونك هذه الماده هذه كنقراوها باش نبنيو بها واحد غازه ولا باراج ولا ضروري خصنا نقراو لا ار دي ام pour chercher sur les contraintes يعني صافي كنكالكيليو دي زيفور وي الوغ كنكالكيليو خصنا نكالكيليو شي حوايج باش تبازي على لي كالكول شي واخا هو صعيب حنا ما نتعمقوش بزاف مي غادي نتعنا بزاف هادشي في الحياه ديالنا ولا الناس اللي غيديروا البيرو ديتود ولا الناس اللي غيقراو المهم سي لا ستابيليتي الحياه كلها تمشي على اف دي ان دونك الى عندكم شي حاجه باش تاخذوا معايا مش ضروري حاولوا تاخذوا معايا هادشي دونك عندنا c'est-à-dire la RTM, c'est la résistance des matériaux. مقاومة المواد أو الأشياء. صوفيا. C'est l'étude de la RTM pour utiliser Sophia. une quantité minimale de matériaux. بلو بنتي انا نعطيك الروج نعطيك روج نعطيك روج Donc, l'étude de l'RDM pour utiliser la quantité minimale des matériaux. Donc, il faut consommer la quantité minimale. ما كنسمعكش مزيان استاذ ما كنسمعكش مزيان دونك انا مزيان دابا دونك تتبان لكم هذا شنو هادشي كتبت تيبان لك كيبان دونك الوغ هنا شنو نقول استاذ سلام استاذ سلام معك فاطمه صافي لاباس عليك دير بخير لاباس عليك نسيت عليكم مع الكورونا نسيت عليكم مسكين يلا دونك خذ معايا لا ريزيستانس دي ماتيريو يلا بديتو يلا بدينا يلا on va commencer la séance donc la résistance des matériaux le but de l'RDM pour utiliser une quantité minimale des matériaux نزيدكم واحد الحاجه نزيد واحد الفيكراس satisfaisant ou contrainte suivante. Donc, l'étude de l'ADN pour utiliser une quantité minimale de matériaux tout en satisfaisant une contrainte suivante.
شنو هما لي كونترانت سويفو راه نهضروا عليهم؟ الصوره كتمشي ليا واش من عندي انا غير الويفي ولا الريزو مره تيمشي هي ترجع لك ديك عليها ديري بلان ايكرون. دونك عاد تبقى هكذاك شويه حتى نكتبو. نعم ماشي مشكل خذ. فيها ما كتضحكي. اهلا فاطمه دايره لاباس؟ بخير لاباس عليك. لاباس الله يبارك فيك. واش نضحك على بنتي جات لحدايا وهي تطلق وقالت اللعاب ديالها. السلام عليكم. عافاكم الاخوان الله يخليكم كلشي كوبي الميكرو لان كنشوفوا على الاستاذ وما كنسمعوش مزيان كنسمعوا الصداع اللي تيكون في الطيور. سمحوا لي بزاف. واخا شكرا. عديلة. دونك لي كليك ديال الدين مرحبا بكم مرحبا. فوالا دابا حتى علاش راه نتوما كتقراو كاملين كتقراو بروميير اني دوزيام اني ستاتي كيقراو كور دي جور ما كور دي سوار. دابا حنا في واحد البروبليم ديال كورونا الله يدوز هادشي بخير غتولفوا مع الوقت تولفوا هاد القرايه هادي. دونك خذوا هاد لا فراس هادي رابيدمون. دونك نزيدو نعطيكم شنو هما en satisfaisant les contraintes suivantes. شنو هما لي contraintes اللي خصنا نعرفو؟ ملي كنصايب شي حاجه ان élément en béton armé ou la mur je sais pas ولكن غالبا هنايا في لا ريزيستانس ديال لي ماتيريال كنفرشيو مثلا كنهضروا بزاف على لي زيليمون بورتور بحال لي سمان لي بوطو دونك لا ستابيليتي ديال واحد ليليمون لي بورتور يعني يقدر يكون ليا العماره او لا الباتيمون ديالي اوكي. دونك هنايا غنهضروا على لا ريزيستانس. الوغ سويفون شنو هما غنهضروا على لا ريزيستانس الثانيه لا ريجيديتي خذوا معايا هادشي نعطيكم. الوغ الثالثه لا ستابيليتي ثالثه رابعه كاتريام لونديرونس et cinquième c'est la résilience. Donc on a 5 points à respecter. 1. La résistance. 2. La rigidité. 3e, la stabilité. Et 4e, l'endurance. 5e, la résilience. On y a donc. Donc, la résistance. D'abord, la résistance, ça veut dire la résistance. La résistance, la pièce doit pouvoir supporter à transmettre les charges externes. Donc, c'est-à-dire, avec l'élément, les cancels, on ne sait pas maintenant, l'élément, maintenant, il y a une photo, la semaine, photo semaine. Donc, il y a appliqué les charges doivent transmettre vers le bas. Il y a des charges vers le sol. Donc, à des semaines, photo, à des charges qu'on est reliées vers la distance charge vers le sol. Donc, la pièce, c'est-à-dire le photo, la semaine, je ne sais pas, parce que le rôle de la résistance, il doit résister une charge pour les transmettre vers le sol. Donc, la résistance, nous transmettre une charge.
transmettre les charges. Donc, regardez la résistance, transmettre les charges. Soit la rigidité, la deuxième. La rigidité, la deuxième. La pièce ne doit pas subir de déformation. Donc, la rigidité, aucune déformation. Alors, on ne aucune déformation. Aucune déformation. C'est-à-dire, quand on a dit مثلا ملي كنصايب واحد اللوبو هذا مثلا ما خاصوش يديفورما ليا عوج يدير لي ان بلومباج اولا لابوتر انا حطيت لابوتر ديالي بحال هذا الشكل ابخي ملي جيت نديكوفريها ولات عندي لابوتر بحال هكذايا مايله دونك هادشي ما خدامش ليا في ستركتور في الباتيمون دونك خاصني ملي نصايب شي حاجه تكون عندي ستابل ماشي با ستابل ما ديفورماش ليا في لو مومون ديال ديكوفراج ماشي بحال بلاستيك اولا اون ريغل ولا مثلا هاد الورقه شوفوا انت ملي كنحطها هي ديفورميا ايماجين كو هادي لا دات في لو مومون ملي غاديكوفري دير ليا بحال هكذايا تعوج هكا ما تبقاش دار هادي دونك تولي ليا واحد شي حاجه اخرى انا غنمشي كيفين دونك لا ال دي ام تقول لي بان خصني نصايب واحد ليليمون اللي ما تيديفورماش لي بوطو لي بوط لي زونغري واحد ليليمون اللي ما كيتحركش ما خصوش يتحرك يكون ستابل دونك هذه هي لا دوزيام لا ريزيستانس لا ريجيديتي aucune déformation. La stabilité, normalement la stabilité, la pièce ne doit pas flamber. La stabilité ne ne doit pas aller fixe place. Donc, l'élément doit fixer. L'élément doit être fixé. يكون بلاصتو ملي نحط لو بوطو ماشي نحط البوطو هنايا وغدا بلاصه اخرى داكوغ اولا مثلا نحط لي بوط ديالي وغدا نلقاهم تحركوا ديكالاو باغ اكزومبل مثلا ملي نحط ليليمون ديالي واحد هكذا على الشكل مثلا خاصو يبقى هكا افي ماشي نتحرك الا تحركت عندي هكا ولا تحركت شويه هكا ولا هكا دونك حنايا كنديرو في مشاكل اخرى يعني باش مثلا يكون سيزم ولا شي بروبليم في لوصول هذيك الباتيمون غطيح هذه لا ستابيليتي نزيدو الثالثه لونديرونس ça veut dire endurance l'endurance c'est la résistance à la fatigue يعني l'endurance la résistance à la fatigue la résistance fatigue. Endurance, la résistance à la fatigue. Ça veut dire la fatigue. Donc, ملي كنبنيو شي دار الباتيمون حنا كتبني واحد الدار ولا فيلا ولا نابورت خاصها تبنيها واحد المده مثلا ديال واحد 100 عام 200 عام عطيح ماشي غنبني بحال مثلا بنيت خيمه ولا بنيت براكه ولا بنيت شي حاجه هكا بالعود عارفه بان الا بنيت مثلا شي براكه بالعود ولا بالقصدير تعيش مثلا واحد شويه وغادي دير الريح طيرها غادي طيرها الشتا غادي نبني بالباتيمون يعني بلي نورم ديال الاركتيكتور لي نورم ديال الانجينيور تكنيك هذا فهمتوني لا مزيان لا مزيان donc l'endurance c'est la résistance à la fatigue ça veut dire la fatigue يعني la fatigue في الباتيمون عندنا حنايا ملي كنبنيو واحد الباتيمون دونك عماره فيلا ولا شي حاجه هذيك الباتيمون خاصها تكون عندها المينيموم هي 50 عام 50 عاد تبدا عندنا لا فاتيك اللي معاكم انا جينا نبني ديال دابا اللي عندنا احياء قدام واحياء جداد جي 5 تهبطوا سناره رويفه تيقول لك البنيه والبنيه جديد
دونك البناء القديم تيبدا يبانو فيه شي حوايج مثلا باتيمون كتلقى مثلا شي حاجه يبانو عليها الفيتوراسيون متبقاش داك لاصقي المطلوب ولا تيبقى يتقشر الصباغ كتبقى تقشر دونك هذه داخله باش في لونديرونس لان كل ما كانت الدار غدا وكتكرر 50 عام وهي كتشرف داكور دونك هنا لونديرونس سيتادير سي لا ريزيستونس على فاتيغ يعني l'élément ménagé au moins خاص يعيش ليا presque 50 ans 50 c'est-à-dire 50 ans ماشي غادي طيح نو 50 ans خاصك تعيش 50 عام عاد تبدا في لا فاتيك ديالها عاد تبدا تعيا ولكن الا كنت انا داير لونتروتيان متبعه بلا بانتور ملي كيكون عندي دي لافيلتراسيون دو كندير لي طونشيتي ندير الكارلاج ديالي في السطح الحديد ديالي محترم لوغوباج ما غتكونش عندي لا فاتيك يعني كاين الدول اللي كيعيشوا 800 عام 1000 عام كاين الناس اللي بداو كاع في القرون ما عرفتش منو باقي دابا الدنيا ديالهم دونك هنايا خاصنا حنا بالنسبه لينا لو بيتون ارمي هضروا على لو بيتون ارمي خصو يعيش ليا 50 عام 50 عام عاد لا فاتيك نزيدو هنا استاذ عافاك بغيت نسولك وي سول دابا حنا هاد الار دي ام يعني موديل جديد علينا وي شنو نقدروا نفهموا منه زعما من المفهوم الاول شنو نقدروا نفهموا منه نفهموا منه الا ما قريناش هاد الماده ما نتعلمش انا غادي نجي نرسم البلانات ونحط البلان ما غنعرفش نحط البلان منقاد سافيدير انت مثلا ملي كتجيبي واحد البلان غنفهم بلاتي غنجيب لك نوريك واحد لو بلان باش تفهموا شنو يعني كنفرق لي شارج نعطيك مثلا واحد الفونداسيون ها هي انت كتبان لك الفونداسيون كتبان لك ياك وي ديجا درناها ماشي مشكل انا علاش هاد الناس جاو حطوا هاد البوطو هنا وهاد البوطو هنا وهاد البوطو ديروا غير بوطو هنا وبوطو هنا وواحد هنا وجوج صافي يديروا واحد هنا وواحد هنا وواحد هنا صافي ثلاثه الا داروا ثلاثه هاد الستركتور غتبنى غتبقى واحده لا على البازار ما عرفتش بازار على الاردام داكور دابا الاردام سي لا ريزيست الماتيريو كاينه في كل شيء الاردام كاينه كاع في المجالات في الطياره في الطوموبيل في البيكالا في البني في اي حاجه الطبله السلوم ملي كتجي تحطي السلوم ولا الطبله سي لا اردام ملي كتحطي 4 رجلين ومحطوط بهذاك كل شيء مقادين والسلوم كتحطو كتعرفوا ما كطيحش راه داك السيد اللي صايب السلوم راه قرا هذه الماده هذه لا اردام قرا لا ريزيستونس دي ماتيريال يعني قدره التحمل ولا ستابيليتي هادشي دابا اللي هضرنا عليه حنايا ملي كنبغي نصاوب شي باش ما طيحش ليا خاصني نعرف المونتاج داكور فهمتي دابا وي هاد الماده هذه دابا تعطيك مثلا واحد المثال اخر مثلا الا جينا وليت كجوج مثلا هاد جوج السيويات هكا الا مثلا حيد هذا مثلا حطيت هذا بحال هكذا ما يمكنش هذا عمره ما يمكن يوقف بحال هكذا غادي الحيد حتى يطيح علاش؟ لان لي شارج اللي كاينين فيه هو في واحد لي شارج غير بارتي مشتتين فيه دونك هذوك لي شارج اللي مشتتين وسط هذا هما كيخليو انه يطيح بحال هكذايا انا شنو نقول لك انا الاردام باش ما يطيحش هذا خاص دير ليه واحد لي كونتران دير ليه واحد الكونتران بحال هذا الشكل باش يوقف ليا هذا هو الاردام تيقول زعما كالكولي فين كاين لي شارج فين كاين لو مومون فين كاين الا ما قريناش هذه الماده ما يمكنش نلقاو البيتون ارمي ما يمكنش نديمونسيونو لي بوطو لي بوتر نقراو واحد الحاجه باش ندوزو لواحد الحاجه اخرى بحال كنبريبارو في البيتون ارمي داكور فهمتي وي هذا هو وهو تيعاوننا قلت لك انا في لاستابيليتي بزاف لاستابيليتي كالكول ديال لي شارج الا ما قريناش الار دي ام ما يمكنش واخا انت دابا مثلا تقول لي انا شتي عندي سيماتر انا هادشي ما تيهمناش تهمك مع الوقت ما كنعرفوش راسنا فين غاديين حنا غاديين بابا دابا ديسيناتريس غدا تقدر تبي تزيدي فشي حاجه انا قرات عندي بنت ديسيناتريس دابا راه ان بيرو ديتود راه حاصله داكور كتعيط باغا تعلم ما كرهتش الصوره ار دي ام وترجع تقرا بيتون ارمي ترجع البلان بيتون ارمي لان الظروف حتمت الى ان تخدم عند بيرو ديتود دونك نتوما
vous avez l'occasion باش تقراو هذا الشيء هذا وهذا الشيء ينفعكم في الحياه ديالكم سواء في الحياه المهنيه او الحياه كاع كيما بغات تكون الحياه لان تنقراو شي العلم هذا داكوغ يلا كملوا دونك الى ما تدوخوش هادشي ما يدوخكمش شي ماشي صعيب بزاف. ماذا بعد الأزمة؟ وماذا بعد الحرب العالمية المتوقعة؟ متوقع 2021 بعد بكرة الجاي هي غدا 21 هي بعد غد. عندنا لي زيفور نورمال خذوا معايا استاذ معايا وي نظام عالمي جديد يقود القطبان استاذ وي والصين. كنسمعك هضر. استاذ شي واحد يديزاكتيفي الميكرو حيت كتسمع عنده الهضره راه كلشي مديزاكتيفي الميكرو باش نبقاو نسمعوك مزيان. داكور واخ ديزاكتيفو لي ميكرو ديالكم باش ما تسمعش هضره. الو سيروا معايا. داكور شكرا سعيد. الو دو سيروا معايا دو لي زيفور انتيريور ديروا معايا لي زيفور intérieurs. Les efforts intérieurs. On peut dire dans chaque élément. Dans chaque élément. Donc, les efforts intérieurs dans chaque élément. شنو هاد les efforts intérieurs dans chaque élément؟ عندنا ثلاثة ديال les efforts. في الأربام on a trois. On a la N, اش كتعني la N؟ Efforts normaux. كتعني ليا les efforts. غنسمحهم لكم من بعد. Les efforts normal, effort normal. Effort normal, un tel effort tranchant. On a M, 3, on a 3, M. Maintenant, le moment flexion, le moment. C'est un moment de flexion. Prenez les trois dos. Donc, on a les efforts intérieurs dans chaque élément. On a les éléments porteurs dans le bâtiment, normal, les poteaux, les poutres ou les dalles. Bien sûr, les poutres ou les chaînages ou les engraves. La semelle ou le poteau, il y a l'élément qui est les dalles ou là, c'est un élément vaste ou la plante qui donc on a les efforts N ou les efforts T en change les moments de flexion. بالنسبة ل N خديتو هادو دونك بالنسبة ل N نرجع معكم ل N هاد N فين تتكون عندي دابا نتوما تجي تطرحوا عليا السؤال فين غتكون N فين غتكون سيدي N إلا غنرسم لكم هنا واحد الشكل عندي واحد لابوتر هادي بوتر وعندي هنا بوطو وعندي هنا ان اوتر بوطو بيان سور سوميلاتيف دونك هذا شنو هو هذا بوطو دو باتيمون هذه بوتر suffit une poutre de bâtiment هذا بيان سور تا هو بوطو داكوغ هاد البوطو في الداخل ديالو واحد تتابليكي هاد لابوت تتابليكي عليه لي شارج في هاد البلاصه دونك عندي هنا واحد لي شارج
ريبارتي بحال هادشي خلوت منا تتقن، ولكن هنا عندي بروبليم، هنا عندي مشكل هنا ابي. دونك هادوك لي شارج كي تيتبدلوا كيوليو عندي بحال هكذا، ومن بعد كيمشيو فيغ لو سول. الوغ حاولوا تاخذوا معايا هاد الشيء، خذوا هاد الشيما هادي باش نشرح لكم. خوني هذيك الشيما. دونك هادي بوط، وهذا بوطو، هادي سوميت، يعني هادشي اللي كنقراو حنا اللي كنرسمو دابا نتوما في فونداسيون ولا في ستركتور كاع، يقدر يكون هذا ليليفاسيون ولا فونداسيون، ما عنديش مشكل حيت ميم سيستيم اللي كيخدم عليهم. دونك عندي بوط، هاد لي شارج سون لي شارج ريبارتي، كنسميوهم هادو نديرهم هكا، نسميوهم هادو مديرين هكذا الفوطر، يسمى لي شارج ريبارتي. لي شارج يعني متفرقة أو لا موزعة، ريبارتي. وهادو هاد لي شارج اللي هابطين في البوطو كيتسماو لي شارج كونسونطري، هادو كيتسماو لي شارج كونسونطري. خذوا ديك الشيمه معايا، خوني الشيمه باش نشرح لكم شنو هما الام وشنو هي التي وشنو هي الام. كيكون هنا شنو هما دي زيفور، مجهودات او الاشغال او لي فور اللي كيتابليكاو على واحد. Photo, les tâches concentrées. D'accord? Alors, on s'arrête comme ça. On s'arrête la partie. هذا هذا. دونك هنايا ملي كنجيو لو بوطو هنايا هاد لابارتي هاد لي شارج هادو هما ان. علاش ان تيقول لك اسيدي ملي تيكون عندي بوطو ولا واحد ليليمون بحال هذا واحد ليليمون واقف، يعني بوطو وعندي لاكس ديالو، هذا هو لاكس ديالو، سي لاكس. ملي كيكونوا عندي لي شارج غاديين معاه باراليل مع لاكس هكا يسموا ان هاد لي شارج هادو يسموا لي ديفور نورمال، سون دي ديفور نورمال. داكوغ، لي ديفور نورمال هما تيكونوا عندنا في الفوطو. وي لي ديفور نورمال تيكونوا في البوطو. داكوغ، ملي كيكون عندي اكزومبل، اذا كان عندي مثلا هذا الفوطو هذا كيكون عاوتاني عندي غنشوف هذا فوطو الفوطو كيمشي عندي شويه لداخل لي ديفور نورمال. اللي كنقولوا كنحطوا الفوطو ديمونطريمون كنخدموا لا ان يو، كنكتبوا بواحد لا ان يو، من بعد تحتاجوه في البيتا ار. فين تكتبها؟ كتب لاباط.
تبع معايا سيروا معايا نعم عاوتاني حيدوا الميكرو الله يخليكم عندي لاكو اللي بغى يهضر ياكتيفي الميكرو يسول ويرجع عاوتاني يقطع الميكرو ديالو ما عنده شي سؤال لا ها انتم عندي البوطو عندي الفور ان ها هو الان تيكون لي في ان بوطو علاش البوطو كنحتاجو فيه واحد لا ان يو لا ان يو من بعد نفهموها لا ان يو في البيتون ارمي كتساوي لي هي لا ان يو كتساوي لي 1.35 جي بلس 1.5 كيو هادشي هو باش كنحسبوا الحديد ديال لي زارماتور ديال البوطو نحتاجو هاد لا فورمول هاد لا ان يو بين عنده علاقه مع لو بيتا ارمي بالنسبه لابوتر لابوتر السيدي لابوتر عندها بروبليم شنو هو البروبليم ديال لابوتر البروبليم ديالها سي كو ملي كنبوزيو لابوتر ديالها هكا عندها البروبليم ديالها ديال لو مومون هي كتفليشي اي اليمون مثلا كمثال نشوف لكم شي مثال هنا دونك عندي هاد المسطره هي واقفه ما فيها ما عندهاش حتى مشكل المشكل اللي عندها ملي انت ابليكي عليها واحد اللي سميتو تقدر تسميه كتسمى فلومباج ولكن لا ملي كتولي بحال هذا الشكل هكا ملي كتولي عندي المسطره بهذا الشكل هي تتولي تفليشي بحال هكا تولي تميلان هكا هذا الميل هذا هو لو مومون هذا هو لو مومون يعني العزم الانحناء لو مومون دو فليكسيون الانحناء هذا لو مومون دو فليكسيون هو هذا هو الام هذا الانحناء اللي كتنحني هي اللي كدير فليشيسيون كتسمى فليكسيون كتفليشي هذيك كتسمع الحركه دارت هكا سي فليكسيون فليشيسيون كتفليشي صافي تفليشي صافي كتنحني هذاك الانحناء ديالها خصني نكالكوليه هو لو ام لو مومون لو ام ماكس او لا لو ام يو دونك هاد لو ام يو والام هذا كنحتاجهم كما في الكالكول ديال لي زارماتور ديالها ديال لابوتر مع مزيان ان شاء الله قراو بالضروري هاد ليليمون لي اوريزونتال وهاد ليليمون لي فيرتيكال يعني هذا فيرتيكال وهذا اوريزونتال بجوج عندهم لي زيفور ترونشون شنو هما لي زيفور ترونشون زيفور ترونشون يعني في اي وقت يمكن ليها تقطع هذه يمكن ليها تهز لي من هنا وهذا البوطو يمكن ليه تهز لي من هنايا دونك شنو تيهزوا ليا واحد لي زيفور ترونشون تيكونوا من هنايا هادو هما تي دونك هادو هما لي زيفور ترونشون هما تي حنا شنو هنايا لي زيفور ترونشون حتى البوطو عنده لي زيفور ترونشون بحال هكذايا هادو هما تي ديالو دونك هنا فاش كنديروا علاش كنديروا لي كادر كنبقى دايرين لي كادر في الحديد بوطو داير بحال هكذا نرسم لكم بوطو دايرين بحال هكذايا شفتوا الشونتي شفتو داير بحال هكذايا علاش كنربطوا هاد لي كادر كنصايبوا لي كادر ايفيتي دوك لي فور ترونشون يهزوا ليا لو بوطو باش ما يتهرش ليا لو بوطو باش ما يوقعش لي ان سيزايمون تسمى ان سيزايمون سافو ان سيزايمون يعني سيزايمون سيتادير واحد ليمون تيكون ديال هكذا شويه تيتهرس بحال هاد الشكل هذا تسمى ان سيزايمون واحد تيهبط فيها لو با واحد تيطلع بها لو هو باش ما تهرش ليا هذاك هو التهراس باش ما تهرس ليا دوك نحتاجو تنديرو الدراسه لي فور ترونشون هادشي بعدا نفهمو لي فور ترونشون مثلا باغ اكزومبل ملي كنقراو لي فور ترونشون كنلقاو واحد ديالها مثلا داير بحال هاد الشكل داك لو دياغرام ملي كنبقاو داير بحال هكذايا دونك فهاد لابارتي اللي كنعرف هنا وهاد لابارتي كيكون يعني انا عندي تي كبيره لي فور ترونشون كبار اش كنتجي تدير هنا الا شفتوا البلانات الحديد ان شاء الله تشوفوا مثلا هذه هي لابوتر ديالي غتلقى في هاد البلاصه في الجناب ديالو دابا هذه هي لابوتر ولكن لي فور ترونشون كبار في هاد البلاصه وكبار في هاد البلاصه دونك هنا كتلقى لي كادر قاربين في الجناب ديالها هنا قاربين عاديين وهنا عاوتاني في الجناب ديالهم قاربين لي كادر لان هذه تهرس لي من هنا وتهرس من هنا دونك هذه اللي تهرس لي هنا وتهرس لي من هنايا هادشي علاش كنديرو لي تيب ديال لي فور ترونشون باش داك ليمون اللي عندي ما يتهرش ما يبقى لي لا ستابيليتي حاولوا تاخذوا هذا الشيء هذا خذوا شي معلومات هنايا
ما عندوش شي سؤال يطرحو؟ ديتو هادشي؟ نزيدو نكملو؟ صافا أستاذ ماشي مشكل. نعم؟ صافا أستاذ اللي كتكمل. يلا. الوغ هضرنا على لي ديفو تراكسيون سيمون دونك هنايا سيمون هنايا باقا لكم واحد الحاجه كنت نزيدوها قدام هادو ماشي باش ما نفوتوش هاد لابارتي هاد ان لي زيفور نورمال ولا نورمال لي زيفور هادو ديرو قدامهم يعني شنو هما لي فورماسيون اللي تيكونوا عندنا لي تيب ديال لي فورماسيون لي زيفور نورمال تيكونوا عندي تراكسيون اولا compression traction اولا compression عندي تاي لي زيفور ترانشون عندنا سيزايمون وعندي فليكسيون عندي باينه لو مومون دو فليكسيون عندي فليكسيون هادو هما انواع ديال لي ديفورماسيون ديفورماسيون يعني سيزايمون ملي تنقولوا تراكسيون كومبريسيون ملي كنقولوا تراكسيون كومبريسيون سيزايمون فليكسيون شنو هما الشكل باقا وحده باقا ليا وحده سيزايمون ولا طورسيون هنايا تقدروا ديروا قدام هنا ولا فليكسيون هاد الجوج هادو تقدر يكون عندي طورسيون دونك شنو هما لي فينومين حاولوا تاخذوهم تراكسيون هي جر هكذا هذه تراكسيون بالنسبه للكومبريسيون هو الضغط كومبريسيون كتبرك الحاجه سيزايمون كتهرس هذه الحاله كتكون عندها هكا كتهرس سيزايمون تورسيون كتلوى الحاجه يعني تورسيون مثلا هذه المسطره كندورها هكذا تورسيون فليكسيون هي كتميل هكذا داكوغ دونك عندي تراكسيون كومبريسيون سيزايمون فليكسيون تورسيون هادو هما لي ديفورماسيون اللي يمكن يوقع ليا واحد ليليمون تكون دارة الإدارة تقدر تعواجدية ديالك دونك هذه كتسمى إلا عواجدية بحال هكذا كتسمى تورسيون إلا مالت ليا بقات لتحت فيغ لو با فليكسيون نزلات سيزايمون والتراكسيون أو كومبريسيون ضغط كومبريسيون أستاذ الديفورماسيون اللي كتكون على لي ماتيريو سا ديبون على حساب لا ماتيير ولا على حساب لو بوا اللي يجي على حساب لي شارج ماشي لا ماتيير لي شارج ملي كنابليكو لي شارج ما كنعرفوش شنو يوقع عندك ليليمون
تبقى ديما تحت احتمال يعني ما خصوش يعني ما خاصني نعطي واحد لي شارج اللي يستحمل ودوك لي شارج هما تعطي واحد ديمونسيون فهمتي. نعطيك مثال مثلا عندي واحد البوطو ان بوطو بحال هكذا ياك وابليكيت عليه واحد لاشارج مثلا ديال نعطيك مثال ديال 100 طن واش هاد 100 طن هاد البوطو يقدر يفلومبي ليا يدير لي بحال هكايا دونك هذا فلومباج اولا عندي واحد دونك شنو هو ياثر هنايا الا كبرت لا سيكسيون ديالو الا زدت في لا سيكسيون ديالو ما يوقع ليه والو فهمتي لا سيكسيون ديال البوطو ما يوقع ليه والو واخا داك 100 طن الا كيكون البوا مشت فوالا حيت لا هو تيستحمل له حيت شنو قلنا خصو من ابليكي عليه شارج ما يديرش ليا ديفورماسيون ما تكونش عندي صغيره فهمتي هذه ديفورماسيون كامل خاصها تكون عندي ايكالا زيرو ما تكون عندي اوكون ديفورماسيون يعني ملي كنبديو تنديكوفري لاحظ ملي كانوا في المومون ديال الديكوفراج باش تيكونوا المعلمين ولا لي زانجينيور حاضرين في المومون كتديكوفري تيبقاو حاضرين داكشي واش يتفسيرا واش يتحرك واش ما يتحركش واش كاينه انستابيليتي واش داكوغ. حنا راه يمكن شويه حنا ما كنهتموش ولكن بلايص اخرين الناس راه انا شفتهم تيبنيو لاشين تيبنيو العمارات في بانكوك حاطين واحد الطوبوغراف وحاضر شي حد كل حاجه شحال تتميل شحال ما كتزاد واش كتميل ما كتميلش واش كتميل هكذا واش ما كتميلش هكا حاطينو حاضر غير غادي يخدم شوف هذاك الستركتشر لان غيدير واحد الكراسيال. حنا حتى نبنيو هذاك الشيء ديال +2 +4 ما كاينش ما يكونش ما تيبانوش فيه لي ديفورماسيون لو كنت تبني شي حاجه جيون راه الا ما درتيش ما حطيتيش مع هادشي مشى كلشي داكوغ. دونك هنايا هاد لي سيزايمون وهاد ديفورماسيون هما اللي ما خاطرينش كنقراو الماده باش ما يكونوش عندي لان الا بانت شي ديفورماسيون في شي اليمون راه خصني نحيدو سينو خصني نشوف ندير لي لا سوليسيون ديالو وباش ما يدارش مثلا باش ما يدارش ديفورماسيون علاش كان مثلا كندير ان بوطو هنا وكندير ان بوطو هنايا مثلا هذا البوطو تيقول لك ما بين بوطو وبوطو ما نفوتش مثلا ما نفوتش 5 متر ولا 5 متر الا فت 5 متر راه بيان سور ما تفليشي ليا سينو الا ما بغيتيش تفليشي خصني نكبرها وما بقاش هادي البوط راه ولات عندي حال داكوغ. دونك هنايا كنوزع لي شارج بواحد الطريقه اللي ما تعطينيش في اوكين ديفورماسيون في ليليمون ديالي. يلا حاولوا نعطيكم دابا واحد الفينيتاي باش نبقاو نخدموا حيت هادشي من بعد غيوليو غير تمارين غيوليو الو سيروا معايا لي فينيتاي اللي نخدموا بهم خذوا معايا الوغ 3 لي فينيتاي de mesurage ولا دو ميزور لي زونيتي دو ميزور يعني بحال مثلا غتشري خضره ولا غتشري اللحم ولا كتشري الكيلوغرام تعبر لنا غتشري بليتر بغيتي تشري اللبان ولا بغيتي تشري بليتر. حنايا عندنا هنايا واحد لي زونيتي كنخدموا بهم في لي شارج ديالنا عندنا لي فورس لي شارج ولي كونترانت ولي شارج هاد الحوايج قالوا لهم شنو هما في الباتيمون كنخدموا بهم شنو هما هاد الحوايج. دونك لي زونيتي يعني دو ميزوراج شنو هما لي زونيتي دو ميزوراج شنو هما اللي عندي في الستركتشر تكون عندي اول حاجه 3 هما لي فورس حنا تربطوا لهم الا كنتو قريتهم اف هاد العلامات اف فورس لي فورس كتجي من فورس فين واحد اليوم مثلا بحال الشكل فوق منه واحد لا فورس اف ابليكي فوق واحد اليوم دي فورس. هاد لي فورس هادو شنو هي وحده القياس ديالهم هاد لي فورس هادي عندهم ان هاد ليونيتي ديالهم هي ان شنو يعني ماشي ان ديال قبيله اللي كنا كنهضروا عليه فورمون نو ان سي نيوتن هذا نيوتن واحد القياس ديال نيوتن كنختار واحد العالم سميتو نيوتن اختارنا هاد نيوتن هادي اسيدي مثلا عندي الاف كتساوي مثلا 5 نيوتن كتابليكي ديال واحد ليليمون مثلا اكزومبل هذا واحد اكزومبل كتابليكي ليا 5 نيوتن. دونك خصني نعرف هذوك لي شارج هاد نيوتن وانا نعطيك العلاقه ما بين نيوتن وكيلوغرام. نعطيك مثلا عندي
1 كيلو نيوتن يساوي لي 1000 نيوتن. 1 كيلو نيوتن يقال 1000 نيوتن. نعطيك مثلا 1 كيلوغرام. دابا كيلوغرام يساوي لي 10 نيوتن. 10 ديال نيوتن. 1 كيلوغرام يساوي لي 10 نيوتن. انا نعطيك يعني 1 طن. 1 طن اللي هو 1000 كيلو يساوي لي 10 كيلو نيوتن. نزيدكم واحد الحاجه اخرى. عندي 1 ام ان يساوي لي 100 طن. هاد الام ان هذه اللي كنخدموا بها بزاف حنا في البيتون ارمي سي الميغا نيوتن. ميغا نيوتن بحال التليفون ميغا وجيجا ولا. حبيت ليش انا علاش؟ لان شوف هنايا ميغا نيوتن كيساوي 100 طن. بور ايفيتي دوك لي شيفر كبار كون عندي لي شيفر ديال واحد لاشارج كبيره كنجمعهم في واحد كنكبر لونيتي باش نخص من لي شيفر. مثلا كانت 100 هي ولات 1 نيوتن. هادو لي فورس. Il y a une force appliquée. 1 kilonewton, 1 kilonewton égale 1000 newtons. 1 kilogramme égale 10 newtons. 1 tonne égale 10 kilonewtons. 1 méganewton égale 100 tonnes, 100 tonnes. نمشي معكم حاجه اخرى. باغي لوتيليتي لان خصنا باش نخدموا، لان ما نعطيك باش تخدم خاصك تفهم لي زينيتي. الوغ نمشي معكم لي كونترانت. دابا اون فورس، هذه اون فورس ابليكي. تقدر تقول لي مثلا شنو هي اون فورس ابليكي؟ شنو هي اون فورس ابليكي؟ مثلا عندي باتيمون، عندي واحد لابوتر، عندي واحد لابوتر بحال هكذا، عندي بوزيسيون واحد البوطو هنا، واحد البوطو هنايا. جا واحد البوطو، هاد ما بقاش عندي هاد البوطو تحول تاع ليليفاسيون، جاتني هنا صالون، عندي صالون هنا. هاد لو بوطو حولناه درناه هنايا ولا بحال ريديسور. هذا بوطو هذا بوطو هذا ريديسور، لان ما عندوش لا باز ديالو ما غاديش ديريكتومون. هاد الريديسور هذا راه يمكن هو اف، هو الاف هذا. يولي عندي ابليكي واحد الفورس كونسونطري سور هذيك لابوتر. دونك هذا بحال هذه الكوب، هذه اون كوب ديال واحد الباتيمون. مثلا ها الفونداسيون طلعنا ها الفوطوات، طلعنا ها لابوتر ولا لونغرين ولا شي ناس، ودرنا كرينا واحد ريديسور. هذاك لو ريديسور اللي هو ان فوتو ما جاش لي فوق هذا. دونك ولا عندي اف هنا بالنسبه لي انا، ولا اف هذا اش ولات اون فورس كونسونطري سو لابوتر. هو الاكزومبل ديال هذه يعني جيب اون فورس. داكور. دابا نعطيكم لي كونت. هاد سيماتيزو بحال هكا كيما تنسيماتيزو انا باش تفهم. نمشيو ل 2 هادي 3 1 alors 3 2 on a des contraintes. Les contraintes. Les contraintes حول les réactions. ردود الفعل هما les contraintes. Donc on a les forces, on applique une force comme ça. Quand on dit une force impliquée, on va dire une force هكذا. Il y a plusieurs types de forces. Les contraintes يعني ردة الفعل، ردود الفعل. فين كيكون هاد ردود الفعل في الباتيمون؟ باغ اكزومبل في لو مومون، مثلا دابا درنا رسمنا واحد البوطو، رسمنا واحد لابوتر ابليكيا ديال البوطو. هذا بوطو، هاد لابوتر هذه، هاد لابوتر فيها واحد لي شارج
هكا يعني فيه واحد لي فورس هكا مشتين لي فورس سي بارتي ولكن اش كيدير هنا لو فوتو هنايا لو فوتو هنايا il fait une réaction كيدير واحد une réaction F comme ça يعني عرفتي تيدير une réaction F تيدير واحد ردة فعل عندي عاوتاني حاجه اخرى ملي كنابليكيو مثلا كنشيرشيو على لو بونسول ملي كنوصلوا لو بونسول تفهموا شنو هو لو بونسول بيان سور يعني لو بونسول تيريزيستي دونك هاد لو سول يعني راه عنده اون ريزيستانس هنايا عنده اون كونترانت كيرد لي كونترانت هادي هما لي كونترانت هاد اف هادي فورس هادو فورس كانت غير بارتي وتولي لي هنا كونسونطري وفي نفس الوقت تيدوزو لي فورس كونسونطري ولو فوتوفيغاميتر تيدير اون كونترانت هنا هي سي اون رياكسيون وهنايا حتى تيهبطوا عندي لي شارج ولو سول تيدير هذا لو سول تيدير اون رياكسيون دونك توجور ملي تنابليكيو شي حاجه على شي حاجه كدير اون فورس وهذه كدير اون رياكسيون ملي تيبرك عليك شي واحد هنا اللي كتحط على الكترون انت كتقادر اكتر يعني هذه اون رياكسيون داكوغ تكون هذه شي حاجه اون رياكسيون هذا هو الفرق ما بين une force ou une contrainte. Force appliquée vers une contrainte كتدير ردة الفعل une contrainte. Le sol عنده سيغما sol تقول مثلا هذا لو سول هذا مثال تقول مثلا هذا لو سول هذا il supporte مثلا واحد 0.45 ميجا باسكال دونك هاد لي شارج خصو يكونوا نازلين عندي خصو يكونوا مثلا انفيريور دو 45 الا كانت عندي سوبيريور هذا سي با ان بون سول علاش نقولوا ان بون سول علاش هاد لو بون سول هذا علاش كنقولوا ان بون سول لان سيغما سول ديالك كتساوي 45 ولي شارج اللي نازلين عليه انفيريور صغر زيرو مثلا 0.40 ميجا باسكال ولا ميجا نيوتن نقولوا حنا ميجا نيوتن بار متر كاري دونك هاد لي شارج اللي نازلين 0.40 وهنا عندي 0.45 دونك هذه كبر من هذه دونك هذا سا ان بون سول فهمتي دونك بغيت نقولوا ان بون سول خاص يكون داك لو سول تيسيبورت بحال مثلا شي واحد تيتريني بيسكيلاسيون تيهز مثلا تنقولوا تيهز مثلا 60 كيلو هذاك السيد هذاك الا عطيتيه 50 كيلو راه تيقدر يهزها وكلا عطيتيه هو تيهز 60 كيلو وانت عطيتيه 100 كيلو راه سي با ان بون سول داكوغ حتى هو سي با ان بون يعني ما يقدرش يسيبورتي هذاك لي شارج داكوغ هذا هو لوبجيكتيف ديال اننا كنشوفوا دونك لا ار دي ام دابا شوف كيف وصلنا مشينا حتى ليتود دو سول يعني كما كناش فاهمين لي كونترانت ما نعرفوش داك لو سول واش هذا لو سول اي بون او ني با بون هاد الناس ديال جيو تكنيك تشوف هذا لو سول تيسيبورتي في هذه البلاصه حيت لو سول عنده واحد لي كوش تيسيبورتي هنا واحد الحاجه هنا مثلا 0 مثلا 35 هنا 0.50 هنا 0.75 هنا 4 دونك هنايا على حساب لي شارج كنقول بان الفونداسيون ديالي خصها دير هنايا هاد لابارتي يعني يكون عندي واحد الكاروطاج كنعرف لو بون سول فين جا داكوغ دونك هذا هو عنده علاقه مع لي كونترانت نسيت لي كونترانت كيفاش انا عرفت هنا وحده القياس ميتر باسكال هنا دابا تنقراو لي زونيتي بون بلاتي نعطيكم لي زونيتي ديالها نشرح لكم هنايا ومن بعد تفهموا الو عندي لي كونترانت la contrainte, l'unité d'IA, il y a le PA. PA, c'est-à-dire Pascal, le Pascal. Le PA, ou là, le bar. Le PA, c'est-à-dire le Pascal, le PA, c'est-à-dire le Pascal. واحد القياس ديال باسكال او لا واحد القياس سميتها هذا الباسكال او لا لو بار واحد القياس ديال البار هاد الجوج هادو واحد القياس ديال لا بريسيون ديال الضغط بريسيون يعني شي حاجه مضغوطه لو سول نابورت بوغ شكون لي بريسيون دونك لو باسكال اي لو بار نعطيك دابا كيفاش شنو هما العلاقات بيناتهم باغ اكزومبل نعطيك واحد الشيما رسمه عندي بحال هكا عندي واحد لي شارج هادو سون دي فورس والتحت هنايا غنديرو في واحد لاكول اخرى هنا اولى باش تفهم هنا كيكون عندي هذه كتسمى لي كونترانت دونك هادو دي فورس وهادو دي كونترانت ردود الفعل دي فورس او دي كونترانت نعطيك سميتو
Alors, 1 mégapascal, كتساوي لي 10 à la puissance 6 pascal. كتساوي لي 10 ديال لي بار. 10 بار. 10 بار. Donc, on dit 1 mégapascal كتساوي 10 à la puissance 6 pascal égale 10 bar. Donc, on dit 1 bar égale 10 à la puissance 5 pascal. On dit 10 bar, 1 bar, 10 bar كتساوي لي 10 تساوي لي 10 كيلو شو علاقة كيلوغرام بار سنتيمتر كاري. عطيني 1 ميجا باسكال تساوي لي 100 طن بار متر كاري. دونك هادو لي كونترانت يبانو لكم مزيان. كيبانو مزيان. واش يبانو مزيان كيبانوش. خذوا هادو حط لكم وحدين اخر حاجه نساليو الحصه كيبان استاذ كيبان. يلا سير اخر حاجه نساليو الحصه. نقول لكم لي شارج هضرنا على لي فورس هضرنا على لي كونترانت. دابا نهضروا على لي شارج. لي شارج سيدي هما تيكونوا بالميغا غالبا ميغا نيوتن بار متر كاري. سافيدير ملي كنقولوا ميغا نيوتن بار متر كاري يعني عندي واحد لا سورفاس لي شارج. لان غادي تكون لي شارج ديكسبلوطاسيون في الباتيمون لي شارج ديكسبلوطاسيون لي شارج كترمان. مثلا عندي 1 متر كاري تسالي 1 متر كاري عندي سورفاس واحد الدائره فيها 1 متر ولا 1 متر يعني هذا السورفاس ديالها السورفاس ديالها هي 1 متر كاري. ياك هاد السورفاس هذه فيها واحد لي شارج ميغانيوتن بزاف ديال لي شارج. هاد لي شارج يكونوا اوميغا نيوتن تكون في التينوس من هاد الشارج لي بارتي يعني سورفاسي. نعطيك دابا لي زينيتي مثلا تيقول 1 ميغا نيوتن بار متر كاري إيكال 1 ميغا باسكال تساوي لي 100 طن بار متر كاري. دونك alors ماشي يقول 1 ميغا نيوتن هذا ميغا نيوتن sur 1 متر كاري إيكال 1 ميغا باسكال إيكال 100 طن بار متر كاري. نعطيكم حاجه اخرى ثاني سيبقى 1 ميغا نيوتن بار متر كاري إيكال 10 à la puissance 5 DAN par mètre carré. يساوي لي 10 à la puissance 3 kilonewton par mètre carré. خذوا هادشي هذا عندي 1 ميجا باسكال كتساوي 100 طن بار متر كاري.
1 égale newton sur mètre carré égale 10 à la puissance 5 درقوش 5 ديكا نيوتن هذه ديكا نيوتن لأن كاين نيوتن ديكا نيوتن ديكا نيوتن كاين نيوتن نعرفوا أن وحدة القياس كاين عندي نيوتن ديكا نيوتن هيكتون نيوتن لا ان هذه سي با دبل في سي ان عندي كيلو نيوتن وغنمشي الكيلو نيوتن وغادي نزيد حتى الميجا نيوتن مشينا جوسكا لو ميجا نيوتن هذا هو الطابلو ديال باش كونفيرتي الا بغيتي تكونفيرتي مثلا الميجا الكيلو ولا الديكا نيوتن ديكا نيوتن هيكتو نيوتن كيلو نيوتن كاين ما بين هذا الميل 1000 Alors, on est là pour convertir, je vais toujours convertir. C'est bon, déjà الشيء. Alors, ما عرفتش شحال نساليو، وقتاش حصة غتسالي؟ وصيفطوا لكم تاج. شو غادي يجاوبني؟ 9 دقائق تولد. صافي داكور. باقي الحال، صافي باقي الحال. هذيك الصحاب ديال شوف ما قريت لو ميساج مع في التليفون. داكور. Alors, شي 20 مينيت اللي بقى. داكور ماشي مشكل. نمشيو دابا لي زابي. شوف معايا لي زابي. Les appuis, ça veut dire les appuis. D'abord, قرينا الفينيتي، غنمشيو لي زابي. بون شنو غادي نخدمو؟ لي زابي، داكور؟ غنمشيو لحاجة سميتها لي زابي. شنو هما لي زابي؟ Les appuis, راه ديجا وصلكم الكور، ياك راه وصلكم واحد الكور فيه لي زابي، نعطيكم انا اوبغي دابا. الو لي زابي، نمشيو معايا لي، خذوا معايا سيبا 4 يمكن 4 لي زابي. إلا جانا لو بلان ديالي باش معاكم هاد الفونداسيون، هادي الفونداسيون سيدي، هاد لا بارتي هاد لانترسيكسيون ديال هاد شنو هادي عندي مثلا عندي شيناج في لونغرين. الوغ هنايا هاد الشيناج وهاد الشيناج وهاد لونغرين هادو فاش ما تلاقاو، فاش ما كانش بين انترسيكسيون سون دي زابي، داكوغ. هادي ابوي هادي ابوي هادي فاش ما تكون عندي شي نقطة التقاء كتسمى ابوي. غير هما عندي ثلاثة ديال لي زابي، ثلاث انواع ديال لي زابي. مثلا عندي ثلاث انواع ديال لي زابي، يمكن راه شفتو عندكم في الكتاب، عندكم بحال هذا الشكل هذا، هادو هما لي زابي الانواع ديالهم، هما اللي نهضروا عليهم، هما هادو الانواع ديالهم. هاد لي زابي عندي ثلاث انواع. لي زابي عندكم في الكور، نحاول نحطوا على الزربه. عندي 3 تيب، ثلاثه ديال تيب 3 تيب لي زابي. شنو هما لي زابي هادو؟ عندي سامبل ولا الدوبل والترانسفورمر. عندي الفرق بيناتهم، عندي لابلي سامبل وعندي لابلي دوبل وعندي لابلي ثالثه هي انكاسترومر. شو كنتي تدي؟ انكاسترومر عندي لابلي سامبل
الشكل ديالها بحال هكذا جو غولو وتتكون عندها اون سول رياكسيون. هضرنا قبيله على لا رياكسيون. دونك هاد لا بي سامبل حنا كيفاش نرسموا لا بي سامبل يعني بحال شي مثلث لا بي سامبل تتكون عندها اون سول رياكسيون ار فيرتيكال اون سول رياكسيون فيرتيكال ار فيرتيكال عموديه. هنا عندها ار ديالها عندها ار فيرتيكال وعندها اون اخرى ار هوريزونتال ار اش. هذه عندها اون سول رياكسيون سامبل عندها جوج ديال الرياكسيون. دونك هو تنديرو انترينور من هذا الرسم هذا كيديروا الناس ديال ار دي ام ديال الفيزيك. تكون عندي ار كوم سا ار في وعندي ار اش وعندي بلس لو مومون ام بوزيتيف لو مومون. دونك هذه شحال دايره عندها اون سول رياكسيون. هذه عندها وحده وهذه عندها جوج وهذه عندها ثلاثه ديال الرياكسيون. شنو هذه عندها واحد وهذه عندها جوج ولا ثلاثه. هذه عندها اون سول رياكسيون ان هذه عندها رياكسيون فيرتيكال ولا هوريزونتال وهذه الثالثه لونكاسترومون عندها نديرها اونكاسترومون. حاولوا تكتبوا معايا خذوا هذو بعدا باش نصحهم لكم مزيان ونوصلوا عليهم التمارين. دونك عندي لي زابي عندي ثلاثه انواع ديال لي زابي. شوفوا في الكور عندكم ديجا صيفط لكم الكور حلوا الكور تفهموا. عندي ثلاث انواع عندي لابي سامبل لابي دوبل والانكاسترومون. هذيك السامبل تيكون عندها بحال واحد يمشي ساحل بحال هكا. هذه كتكون عاديه او لا عندها شريطه هكا. خذوا هادو وهذا زيد عنده لي رياكسيون لو مومون. troisième عنده لي رياكسيون ار signifie réaction يعني رد الفعل contrainte réaction هما ردود الفعل والان signifie le moment de friction le moment de friction عزم الانحناء. réaction عزم الانحناء. دونك إلا شدينا واحد البوطو هكذا فوق منه واحد لابوتر بحال هاد الشكل فوق منه عاوتاني واحد لابوتر بحال هكذا أو لا مسطرة نديرو مسطرة عندي واحد الشكل بحال هكذا كومسا. دونك عندي هنا دونك هنايا هاد لابارتي لي قريبة هاد لابارتي هادي راه ابي تسمى ابي. عندي deux appuis appui à droite et appui à gauche. هادو كيتسموا لي زابي. داكور ابي بالنسبه في ستركتور ملي كيكون عندي ان بوطو طالع فوق منه واحد لابوتر هذيك لانترسيكسيون بوطو طالع هكا فوق منه لابوتر هذيك لانترسيكسيون ديالها كتسمى ابي. هما لي زابي. داكور مثلا انا واقف الكشف ديالي هذا تسمى ابي. هاد البلاصه ابي ولكن هذه ارتيكولاسيون كتحرك تا روتشيلا داكور روتشيل كتحرك. بالنسبه للباتيمون خصها تتحرك تكون عندنا راسيه فيكس. دونك عندنا لي زابي سامبل لي زابي دوبل اي لي انكاسترومون. داكور نمشيو دابا نحاولوا نديروا واحد ليكزارسيس باش نفهموا هادشي اللي من الصباح حنا كنقراو. دابا غنمشيو ان اكزارسيس غتاخدوا معايا اكزارسيس نتابعوا معايا لي زيكزارسيس ديال ار دي ان. لي زيكزارسيس ديال ار دي ان كيبانوا بانهم صعاب ولكن راهم ساهلين بالنسبه للمسوجين الناس يمشيو من ار دي ان كلشي كيتفهم منهم بزاف هما ساهلين. الوغ نعطيك مثلا واحد اكزارسيس ساهل. عندي واحد البوطو نتوما دابا اذا درنا اون كوب تيبان لك عندي واحد البوطو ديال بحال هذا الشكل ياك. هذا البوطو شي وحده سامع عندي واحد البوطو اخر هنايا شي وحده سامع عشاني فوق منه واحد اليمون هوريزونتال بوت ولا هكا هذه بوت ولا نونغرين. دونك لابي كي جات عندي لابي جات عندي هاد لابارتي هنا عندي لابي وهنا عندي لابي ياك. هاد الزابي بالنسبه لينا حنا في الباتيمون كيتسموا زابي سامبل ابي سامبل. هنا ما تنبقاوش نخدموا حنا بهذا الشيما هذه صغيره فوق منها بوطو فوق منها لابوت. نزيد نشرح لكم اللي ما فهمش. مثلا عندي
la semaine à cas, on a le poteau. Là, le poteau, non, la poutre. Donc, c'est l'appui. هالسميله دابا راني نكون كنشوف الدار من الجد سي با اون في اون بلان عندي لا سميل دو بوطو واقف فوق منها لابوت داكوغ فهمتوا جيتكم بالنسبه لي هنا هذه ما كنبقاوش نخدموا حنا بهذا الشيء في ار دي ام تحول هذا الشيء تولي عندي في هذه لا بارتي د لابي كتولي عندي فيها مثلث ان تريونغل كوم سا هذه لا بارتي هذه كنديروا لها ان تريونغل على الشكل هنا لا بوت ديالي كندير لها خط هكذا هذه لا بوت ديالي داكوغ دونك ايماجيني كان عندي واحد لا فورس عندي واحد البوطو هنايا دونك عندي واحد البوطو هنا دونك هذا البوطو هذا اللي عندي هنا ما تيبقاش عندي بوطو هنا بوطو ولكن هنا تولي عندي اون فورس اف نقولوا مثلا اف كتساوي مثلا 10 نيوتن دونك عندي هنا لا بي سامبل عندي بي سامبل هنايا اش يقول لك لا كيستيون تيقول لك هنا في لا كيستيون ما لا ديستونس مثلا نقولوا الديستونس هنا نقولوا هنايا عندي جوج ونص هنا جوج ونص يعني لا بورتي ديال هذيك لا بوت هي 5 متر 5 متر دونك عندي حاولوا نشيماتيزيو هادشي عندي اكزارسيس عندي بوطو بوتر سميل هادشي تيولي عندي في ار دي ام عندي في ار دي ام كتولي عندي الشيما بحال هاد الشكل ما تبقاش عندي ديك الشيما كتولي عندي هكذا بحال هكا حاولوا تشيماتيزو معايا هادشي هذا شنو راه كيستاني كتقول تيقول لنا تيقول كالكولي les réactions sur les appuis. Sur les appuis. Bien la question. Donc, on dit, il y a jugeance. La portée de طول ديالها 5 متر 5 متر لا بورتي طول ديالها طول عندي ديال لا بوت 5 متر وكاين لا فورس اللي ابليكيه وسط شنو هما لي رياكسيون اللي كنقلب عليهم لي رياكسيون هي ار ا اي ار بي فين البوان ا هذه كنسميها ا وهذه كنسميوها بي دونك لا رياكسيون قلنا كتكون هنا هذه هي je cherche sur la RA شحال كتساوي je cherche sur la réaction RB شحال كتساوي حاولوا تاخذوا هاد الشيمات هادو رسموا هاد الشيء هذا باش تفهموا On donne la réaction, on donne l'exercice, on كيفاش غادي نجاوبوا عليهم. Donc on dit A, B, triangle, R, A égale, ما عنديش نقلب عليها. عندي la distance entre A et F de 50 mètres. La distance entre le milieu F ou B de 5, la portée 5. نقلب على فيجا لو بروبو ديالي نشوف الكوتاسيون calculer les réactions sur les appuis. شنقول لك هنايا
باش غنلقاو الريبونس ديال هذا السؤال هذا شنو تيقول اسيدي تيقول لك لي رياكسيون كيف كومون تروفي لي رياكسيون ار دي ام تيقول كاين ثلاثه لا سوم تيقول باش تكون هاد لابوتر ستابل خصنا نحسبوا ثلاثه الحوايج خصو يكون عندي مقادين شنو هما انا نمسحو نعطيهم هنا لابارتي تيقول اسيدي alors نقول لك لا سوم هاد العلامه هذه لا سوم ديال لي فورس فيرتيكال ايكال زيرو لا سوم ديال لي فورس هوريزونتال ايكال زيرو ولا سوم هذه سي لا سوم يعني مجموع لا سوم دي فورس لا سوم دي فورس لا سوم دي فورس اف فيرتيكال إيكال زيرو. لا سوم مجموع القوى الأفقية إيكال زيرو. لا سوم ديال لي مومون إيكال زيرو أوسي. باش تكون عندي هاد ستركتور راسية يعني هاد لابوتر ما طيحش خاص يكونوا عندي هاد لي فورس إيكال زيرو ولا جمعناهم. بالنسبة لهنايا شنو هما لي فورس اللي عندي فيرتيكال؟ عندي لاحظوا معايا في هاد الشيما اللي رسمت عندي لا ار ا انكونغرو اون فورس فيرتيكال. إلا زدت هنا عندي اون فورس نقلب ستيلو une force F comme ça, verticale, يعني عمودية ولازت هنا عندي une force, une autre force. هي عمودية. Donc automatiquement هنا غادي نجي ندير la force ديال F verticale égale شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي هي سي لا R A une force verticale بلاش هنا خصني نشوف لو سونس مثلا ناخذ واحد لو سونس بوزيتيف اللي كان مثلا ناخذ هاد لو سونس هذا هادي بلوس وهادي موان وهادي بلوس علاش بلوس وموان لان هادي كتشوف فوق اعتبروها بوزيتيف وهادي بوزيتيف اللي كتشوف اون با اعتبروها نيجاتيف دونك بلوس الا زدنا لهنايا غتولي عندي موان اف ياك وغنزيد عاوتاني غندير بلوس اف بي لان ضروري قبل ما نبدا لي كالكول ديالي كناخذ واحد الاتجاه بوزيتيف يعني فيغ لو ولا فيغ لو هذا كيكون اختيار ليا الا خديت فيغ لو راه صحيحه الا ولا فيغ لو دابا انا خديت لو سونس بوزيتيف في هذا الاتجاه افون دو كومونسي دونك تو سكي تيشوف فيغ لو مو بوزيتيف اللي كيشوف فيغ لو با نيجاتيف دونك عندي بلوس ار ا موان اف بلوس ال تندير هنا ايكالا 0 دونك ار موان اف بلوس ار بي ايكالا 0 هذه بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف داكوغ هاد البوزيتيف نجمعهم والنيجاتيف نحولها لجهه اخرى غتولي لي لا ار ا بلوس لا ار بي ايكال شنو اف لان التحولات عندي كانت عندي نيجاتيف هنا ملي كتحول كتولي بوزيتيف هادشي اللي فرياليس قرانا اللي كانت عندي واحد العدد نيجاتيف اف الا حولتها هنا تولي عندي بلوس اف داكوغ دونك بلوس اف انا نعوضها شنو كتساوي لي اف شحال كتساوي لي 10 كيلو نيوتن غنكتب هنايا 10 نيوتن دونك ا زائد كنبكس 10 نيوتن البروبليم سي كو شنو عندي البروبليم هنا البروبليم عندي جوج ديال زانكوني كيساوي 10 نيوتن دونك ما عرفتش شحال كتساوي كل وحده ممكن كيقول لك هنايا ديتيرميني شحال كتساوي هذه وشحال كتساوي هذه كيفاش غادي نلقى شحال كتساوي هذه كنمشي ليطاب الثانيه كنمشي لهذه لي مومون ديال لي فورس اوريزونتال هنايا في هذا الشيء ما عندي حتى اوكين فورس هكا ما عنديش شي فورس مايله دونك ما عنديش هذه تنديباسي ما عنديش ممكن عندي شي فورس هكا ولا هكا ولا هكا غادي ندخلها ونحسبها هنا ما عنديش كنزيد لو مومون هذا لو مومون كيساوي زيرو تيقول لك هنايا في القانون اي مومون لو مومون كيساوي سي اف فوا دي فوا لا ديستانس لو مومون سي لا فورس فوا لا ديستانس لو مومون هذا سي لو مومون خذوا هذيك كتبوها لو مومون كيساوي هي لا فورس fois la distance. Le moment égale la force fois la distance. Le moment égale la force fois la distance. هنا كنجي كنعتبر اش كنجي تندير كنقول لا سوم كنجي تندير هنا لا سوم ندير لا سوم ديال لي مومون مثلا ا
ايكال زيرو. تنعتبر ان لو مومون عاوتاني هذه كيما اعتبرت قبيله لا بوزيتيف كنقول ان لو مومون في ا تساوي زيرو. سيتاجي الا كان عندي لو مومون في ا تساوي زيرو يعني كنشد انا لي فورس ديالي والو انا تنخلي هاد لي فورس ديالي كنشد ا وتندير ناقص اف وتندير زائد لو ار بي وهذوك الوحده كنضربها فاش في لا ديستونس ديالها ولا ديستونس ديالها هذه بين قوسين نجي اف ونضربها في لا ديستونس ديالها وهذه نضربها في لا ديستونس ديالها وندير تساوي زيرو. شنو لا ديستونس الا كان لو مومون هنا الا كان لو مومون ار ا يساوي زيرو كنضرب في زيرو لان قلت لك في لو مومون في ا كيساوي زيرو كنضرب لا ديستونس ديالها هي زيرو. الا مشينا للاف الا كان هذا هو الزيرو دونك هنايا بحال كنطراسي واحد المعلم كندير واحد المعلم سيتاتير معلم تندير هذا بحال كنطراسي واحد المعلم هنايا فهمت كنجي هنا لتحت كنطراسي واحد بحال اكس كندير هنا زيرو هنايا 2.5 وهنا شحال المسافه 5 الصفر 2.5 وهنا 5 5 لان لا بورتي ديالها 5 متر دونك لا ديستونس ديال ار ا سي زيرو. لا ديستونس ديال اف هي 2.5 ولا ديستونس ديال ار بي هي 5. غادي نكتب غندير هذه ار نضربها بزيرو الاف غنضربها ب 2.5 والار بي غنضربها فاش ب 5. الوغ هنا نزيدو نكملو. هذا هما لي زيكزارسيس دوك شويه كده ساهلين. دونك اوتوماتيكمون هنا غتمشي ليا ار ا غتبقى ليا اف فوا نعوض اف. دابا شنو تولي عندي هنا؟ غتولي عندي اف شنو هي ناقص شحال اف عندي 10 هي ناقص 10 باش غنضربها 2.5 ياك الحاجه دي مشات ليا اللي صافي مشات ضربت الزيرو مشات بقات ليا ناقص اف وجوز زائد ار بي فاش فوا 5 تساوي ليا زيرو. دونك انا خصني نخرج ار بي من هنا هذه ناقص 10 بجوج هي تولي هي شحال 10 بجوج فاصلة 5 هي 25 10 فوا 2.5 هي 25 هذه كتساوي لي ناقص 25 زائد ار بي هو 5 تساوي 0. هاد 25 نحولها لجهه اخرى تولي هي دونك ار بي فوا 5 ندير تساوي هذه تولي هي 25 وهذيك الخمسه غتهبط لتحت هاد 5 هاد 5 هذه غتهبط لي لتحت غتهبط دونك تولي هي 6 دونك لا ار بي تساوي هي 5 على 5 تساوي هي 5 كيلو نيوتن. 25 سوم على 5 لان كانت عندي الضرب هنا هبطت لتحت تولي 5 كيلو نيوتن. انا بقيت نيوتن لا انا نيوتن 5 نيوتن انا بقيت ار بي اوتوماتيكمون ملي كنبقى ار بي تيجي تيقول لك هنا ار ا زائد ار بي كتساوي 10 هنا قلنا ار ا زائد ار بي كتساوي 10 نيوتن هكا. دونك الا كانت هذه كتساوي 5 دونك هذه كتساوي حتى 5 لان 5 زائد 5 كتساوي 10. فاش كنجي كنعوض هذه او نحولها لها يعني ار ا كتساوي 10 ناقص ار بي دونك تساوي هي 10 ناقص 5 دونك شنو تساوي لي ا دونك ا تساوي هي 5 نيوتن. هذا هو الجواب. حاولوا تاخذوا هذا الشيء هذا اللي ما فهمش يسولني اكتيفي الميكرو ديالو يسولني. وهذا الشيء هذا اللي ما فهمش يطرح السؤال ديالو. وهي في لا لوجيك راه اني لوجيك عندي واحد لابي وسط منهم هازين المينيو ديالهم هازين مثلا نقول حنا جوج الناس واحد السيد واقف هنا واحد السيد واقف هنا
وسط منهم هازين 10 نيوتن اوتوماتيكمون هذيك لي شارج اللي كانوا قادين هما قد في الطول، يعني هذا هاز 5 وهذا خاز 5، هي 5 نيوتن وهنا هاز 5 نيوتن. هذا الان لا رياكسيون هاز 5 يعني الثقل اللي كاينه هنا هي يعني هنا الا جينا نحولوا يعني لي شارج الرياكسيون اللي كاينه هنا هي 5 نيوتن، وهنا كاين رياكسيون ديال 5 نيوتن لان فعلا هنا كاين فورس كتساوي 5 نيوتن وهنا كاين فورس كتساوي 5 نيوتن. داكشي علاش كاين انستابيليتي. خديتو هادشي؟ فهمتو؟ فهمتو ولا كلشي مشى؟ جاوبوني. لا استاذ ما مشيناش، ولكن راه بحال انا عندي المشكله في الريزو، الصوره متقطعه، الصوت متقطع، كنشد كلمه وعشرة ما كنشدهمش. حسنا حتى هي مؤخرا هاد نص ساعه كامله مشى ليها الويفي، دونك انا ماشي فين كاين مشكل، المشكل؟ ماشي مشكل، غادي نولوا عندنا دي زيكزيرسيس، ما تخافوش، غنولوا عندنا دي زيكزيرسيس. داكوغ؟ غير ما انتما تقدرش بحال هكذا دير لينا فيديوهات؟ لا ما غاديش تكون فيديو، نصيفطكم نصور لكم نصيفطكم دي زيكزيرسيس في الواتساب. ديروا جروب، نتوما ديروا جروب صافي. ان شاء الله. وي استاذ واش ليكزيرسيس بخير خصو شويه تعاود وتنسولك؟ كاينه واحد لوبسيون ديال لونجسترومون ديال الكور، واش عارفها ولا لا؟ راه كاين اونجسترا، يكون اونجسترا، ولكن هي فيها كيفاش كتدخل له باش الا بغيتي تعاود شي ما حاجه. عرفتش. انا سول سعيد استاذ سعيد على التليفون ديالو. لا ما عنديش، كانت انا تسولو عندك قلنا ويجاوبنا صيفط لي ميساج ونصيفط التليفون ديالو وسولوه كيفاش دير. حنا ما بغيناش زيد نديروا معاك محيا، شنو اليوتيوب. بغيتي؟ لا هو ماشي سعيد كنديرو معنا. اليوتيوب. وسي سعيد السلام عليكم. معاك عبد. عليكم السلام. سي سعيد. سعيد نسولك غير داك لونجسترومون ديال الكور كيفاش كتعاود ترجع عليه الا بغيتي تعاود غادي نشوف القضيه كاع لي كور راه كيتونجسترا كيتسجلوا فيديو. دابا غادي نشوف معكم شي سيرفر فين يبقى يتحط هادشي ان شاء الله. المهم راه لي كور ديال اليوم كامل راه كاين. واخا شكرا سي سعيد بارك الله فيك. استاذ سعيد ايه عافاك الله يجازيك بخير، لكن ممكن هذا الفيديو ديال اليوم تصيفطوا لينا، لانني انا اليوم ما شديت والو، الصوت متقطع عندي والصوره. مرحبا. ربي يخليك، شكرا. المهم هانتوما الفيديو عند سعيد، والحصه الجايه نخدموا دي زيكزيرسيس غنزيدوا تفهموا صافي. دونك حنا علاش الا خدينا الفيديو قبل منها الحصه الجايه ان شاء الله راه غادي نعاود نفهم. ماشي مشكل، وحاولوا ديروا جروب في الواتساب، بروميير اني دوزيام اني ديروا جروب، ولا تجمعوا كاملين ديروا جروب. نبقى نصيفط لكم بحال مثلا اكزيرسيس نصور لكم ونصيفط لكم كوريكسيون ديالو، كوم صا تكون قدام الورقه ولا كوريكسيون ديالو، وحنا في الكوره طرحوا لي اسئله ونعاود نشرح لكم هنايا. داكوغ؟ يلا تصبحوا على خير، وان شاء الله الحصه الجايه نكملوا الكور ديالنا. ولا كان شي بروبليم ولا بالكونيكسيون دابا نولفوا هادشي، طولنا ما طولناش، مشات كورونا حنا رجعوا تاني نقراو هادشي في ليكون ان شاء الله. ان شاء الله خاصك تقول راه غادي تمشي كورونا، ماشي مشات ولا ما مشات، خاصك تقول غتمشي ان شاء الله. الحصه مزيان، حاولنا نتواصلوا، حاولنا نديروا حل. راه كنتقاتلوا نتوما كتقاتلوا، صبروا معنا شويه، وهذا هو لا سميتو، هذا هو دابا حاليا. يلا شكرا استاذ، شكرا بزاف. سلامة استاذ، الله يحفظك. سلامة سعيد، يلا السلام عليكم. شكرا بارك الله فيك. هادي سلامة، هاجر باي باي. بارك الله فيك. تبارك الله عليك. سعيد الا كان ممكن واحد الدقيقه سي سعيد. مرحبا. الله يخليك، انا لي كور مزيانين، بغيتي بحال بارفو كيطرى لك شي مشكل باش ما